مرحبا اصدقاء، معكم ياسين، كمان رجعت لكم مقطع جديد. وبعد المقطع جبت لكم اليوم فيديو حماسي كمان، متأكد انه بده يعجبكم. ولا تنسى يا صديقي تحط like قبل ما نبلش المقطع، وكمان تشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، وتفعل زر الجرس مشان يوصلك اشعار باي فيديو جديد بنزله بالقناة. كمان تشارك الفيديو مع اصدقائك مشان يستمتعوا ويستفادوا. ويلا خليكم مع المقطع. وبس يا اساطير، هيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. لا تنسى كمان يا صديقي، برجع بذكر للمرة الثانية انك تحط like، وكمان تشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، وتفعل زر الجرس، وتشارك الفيديو مع اصدقائك او مع اقربائك، ما في مشكلة، لانه هالشيء كمان كثير بيفيدني بالقناة وبصير يخلي القناة رائجة. بنفس الوقت انا بستفيد كمان، وبتصير القناة معروفة باليوتيوب وبين الناس، حتى اللي ما بيكونوا مشتركين اساسا بتصير تطلع عندي. ومع السلامة.